ماذا جنينا من قضية زبي تاع الصحراء الغربية والمغربية تاع نمي هذه واللي ما عندنا فيها لا ناقة ولا جمل؟ ماذا استثمرنا منها؟ والله نتقولوا لي ولد القحبة بومنتن هذاك ان شاء الله عظام جهنم هذاك، ماذا ورث للجزائر ولد القحبة؟ سرطان في طيزم الجزائر. على بالكم باللي الجزائري، انا كي نهضر هكا كي شو على بالك كاين الناس بزاف كي تهضر على البوليزاريو يقول لك هذا مع المخزن، او يروح ينيك السوه تاعو المخزن. النظام المغربي والنظام الجزائري وجهان لعملة واحدة وهي فرنسا، ولكن طيزم الجزائر اللي راهم يسرقوا بها هذه العصابة راهم يسرقوا بالبوليزاريو، قضية البوليزاريو تاع زبيري. على بالك أيها الشعب البغل حاشا الأحرار باللي صبح عندك كيان في وسط الجزائر اللي حروه، اللي ماتوا من اجلها الملايين. اخي انت قلت ماتوا الملايين، انا ما شفتش، انت قلت ماتوا الملايين، هكا ماتوا الملايين من اجل الجزائر. على بالك باللي عندك بؤرة اصبحت غير تابعه للجزائر وهي تندوف. تندوف على بالك المساحة تاعها قد الماء ولا ما بالكمش؟ قد بلجيكا وهولندا، قد بلجيكا وهولندا معا. شكون اللي راهم عايشين فيها؟ عايشين فيها جماعة بوليزاريو، ربهم جايين من موريتانيا ولا مش حكاية الزواوله هذوك الكحاليش مساكن مع منين جاو؟ جايين من المالي والنيجر وجابوا ربهم يعني من كل بلايص. انا ما عندي معاهم حتى مشكل هذوك، ولكن اصبحت عندنا دولة في نص الجزائر زبين. اصبحت عندنا دولة فيها رئيس يركب الطيارات تاع الحمرة تاع الجزائريين، الحمرة الزوايل، عندها وزراء يسلكوا بدراهم الحمرة الزوايل، عندها مستشارين يسلكوا بالدراهم الزوايل تاوعنا الجزائريين اللي ساكتين على حقهم. عندنا دولة في نص دولة. خرجت الألمان، زادت وراها الامريكان، زادت وراها اسبانيا، ودركا فرنسا يعترفون باللي الصحراء هذيك الجنوب تاع المغرب تابع للمغرب. ما كان لا صحراء غربية، ما كان زبي، ما كاين والو. واش صرا؟ واش صرا؟ الجزائر ما تقدرش ترد باه، راح ترد بزبي باه، عندها هيبة الجزائر. هاي واش راح دير؟ ما هو الحل عند الجزائر درك؟ عندها جيش، جيش زبي، ما عندها لا جيش لا والو. عندها جيش يقتل في الشعب الجزائري، مجرد جيش فرنسي مسلط على الجزائريين هذاك الجيش من اجل المصالح الفرنسية فقط لا غير، ما كانش حاجة واحدة اخرى.